يا عبلة قد زار طيفك مضجعي وأتى يؤرق في المنام مدامعي. يا عبلة هذا الفؤاد معذب الشوق يحطم بالفؤاد وأضلعي. بالله هونا لو رأيتني مغرما قلبي يميل إذا أشحت بفاقعي. عزف اللسان عن القصائد نادما حتى رأيتك سال شعر فاسمعي. قد كان لي جرح قديم نازف تبكي العيون إذا ذكرت بأدمعي. حاولت جهدا أن أداوي موجعي ضعفت قواي. حاولت جهدا أن أداوي موجعي ضعفت قواي وليس يشفى موجعي. ورأيت يأسي طبب الجرح الذي قد جال حزنا في الفؤاد الجازع. ضيعت عمرا أرتجي نسيانه لم يجد نفعا غير أني أنتعي. ما إن رأيتك ذات يوم مرة فسألت نفسي أين جرح الضالع. ذابت همومي في جمال الأعين وكأن حزنا لم يزر أو يقرع. سبحان ربي قد خلقت منارة في الحسن تعلو فوق كل الساطع. عينان في وجه كأن رموشها سور أحاط نجوم ليل ألمع. عينان في وجه كأن رموشها سور أحاط نجوم ليل ألمع. والحاجبان سحابتان كما ترى فوق العيون تقابلان ببرقعي. والضحكة الغراء ما فعلت بنا تسبي فؤادا كالأسير الضارع. فلئن نظرتني في حديثك مرة رد الفؤاد عليك زيدي واسجعي. فلئن نظرتني في حديثك مرة رد الفؤاد عليك زيدي واسجعي. والصوت لحن من أهازيج الغنى ساق الفؤاد بدقتيه لمصرعي. والصوت لحن من أهازيج الغنى ساق الفؤاد بدقتيه لمصرعي. لا تحسبي أني أغازل لاغيا بل كل شعري قد صدقت فأزمعي. فعساه بيتي أن يكون وسيلة للقرب من عينيك لا تفزعي. يا أول القراء للبيت الذي قد جاء يغزل خيط وصل فاتبعي.